السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير على خير، صحة جيده. عندي هنا جوج البيضات وعندي واحد الرشيشه في الملحة راه درتها ما شاركتهاش معكم. عندي هاد جوج البيضات ها هرستهم. عندي كاس ديال سنيده، هادو كيما شفتوا. غادي ندير بسبوسه ان شاء الله. عندي هنايا واحد نص كيس ديال فانيلا، ديال هذاك السكر. درت هي النص، ما درتش كلها هذيك. دابا غادي ان شاء الله نخلط هاد البيض مع هذا بيض بلدي. هانتوما كما شفتوا البنات، راه هذاك البيض مع سنيده وشوية الملح وهذيك. درت هنا كاس ديال الزيت كما شفتوا. تبارك الله هاد السنيده راه درت مع البيض. هنا راه دخل مزيان هذاك الزيت مع البيض مع سنيده. هانتوما هنا عندي جوج كيسان ديال اللبن. نعاود نزيد الكاس الاخر ديال اللبن، ندير الكاس الثاني ديال اللبن حتى هو، ونحركو. جوج كيسان ديال اللبن عامرين. عندي هنا كاس ديال الطحين، هانتوما كاس عامر ديال الطحين. عندي زلافه عامرة هانتوما كما شفتوا ديال السميده، زلافه عامرة بومبي. انا باقية جارية ليا واحد شوية، غنزيد السميده. البنات عندي هنا جوج الاكياس ديال الخميره ديال الحلويات، غادي نديرهم 16 غرام. نغربلو باش ما يكونوش فيهم دوك التكتلات. ونزيد واحد المعلقة ديال سنيده ديك السميده باش تجي هي هذيك، جوج معالق. تبارك الله هذه هي بسبوسه ديالنا ما شاء الله الرحمن. صافي هذا هو القوام ديالها. دابا نجيب ال moule. البنات عندي هذا ال moule غادي رشيتو، درت ليه الزبدة ودهنتو بالسميده من قبل، ودابا غادي نخوي هذيك البسبوسه ان شاء الله. البنات غادي ندير عندي هنا شوية المكسرات نديرهم. عندي شوية اللوز والزبيب هكا والكركاع، نديرهم الفوق. هادشي اللي عطا الله، نتمنى من الله يعجبكم. دابا ندخلها للفرن نتلاقى معكم. دابا ان شاء الله غادي ندخلها هكا للفرن، خليها تمشت كما جات، ندخلها للفرن تطيب نتلاقى معكم. البنات هذيك بسبوسه هي طابت، راه باقية سخونة، باقي ما حيدت لها القراصه كما شفتوا، هي باقية سخونة. غادي نخليها تبرد باش نوجد داك ال sirop ديالها. هذا داك اللوز والزبيب والكركاع اللي درت هما هادو. دابا غادي نسقيها ان شاء الله. هذاك الشيء باقي سخونة، ما نقدرش نحلها واحد شوية، وغادي ان شاء الله نتلاقى معكم. انا ما نمشيش ال sirop. البنات دابا راني داك وجدت هاد ال sirop، ما شاركتوش معكم. درت هنا ليمونه قطعتها ودرت عليها واحد داك نص sachet ديال ال vanille اللي خليت ديال الفانيلا، ودرت عليها السكر، جوج كاس ونص ديال الماء، ايوا، ودرت ال sirop. طيبتو قشور ديال الحامض نصفيتو باش ما نطولش الفيديو. دابا غادي نسقيها كامل بهذا، درت فيها شي ثقوب بالموس حتى تشرب مزيان. هانتوما شرب داك ال sirop مزيان. هي خصها تكون مسقيه باش ما تكونش ناشفة، تتشربي وتتاكلي وهي تدير في الفم. دابا غادي نديرها في التبصيل هكا. غادي ان شاء الله نزوق هاد البسبوسه ديالنا كما شفتوا، نزوقها بشي شوية الكوك، راه واخا تيتشتت ماشي مشكل. غندير لها هكايا تنسالي وغادي نفيني نزوقها كامل بهاد شوية الكوك. حتى الاخر وغادي نمسح هادشي تشتت ليا هنايا نتوما كما شفتوا. البنات دابا هذا هو الشكل النهائي، يعني غادي نقطع واحد الطريف. تبارك الله جات غزاله، مشهيتكم فيها ما شاء الرحمن. هانتوما جات غزاله، خصني نهزها. هانتوما تبارك الله راه جات مسقيه اسفنجيه تبارك الله ما شاء الرحمن. هانتوما واخا باقا سخونة راه هانتوما الشكل هذا هو ديالها. ايوا سمحوا لي اللي تشهاها. حتى لهنا تنقول لكم سالا الفيديو. الا بقيتي معايا اختي حتى لهنا او خويا جزاكم الله خير، فضلا منكم ليس امرا، ديروا لي واحد البصيمه. ايوا وهذا هو الشكل النهائي، والسلام عليكم. هذه هي البسبوسه ديالنا، الى ان شاء الله فيديو اخر.